مساء الخيرات لكم جميعا أو ظهر الخير. هلأ اليوم نحن باليوم ما قبل الأخير بالمؤتمر العالمي الرابع والعشرين للأمراض العصبية، لأمراض المخ والأعصاب. أول مرة بينعمل ببلد عربي، هو ثاني مرة ببلد عربي كان بالمغرب، وهو أول مرة بهي المنطقة بمنطقة الخليج. هذا مؤتمر عالمي كل 4 سنين بيتكرر مرة واحدة. قررت منظمة الصحة العالمية هذا العام تخصص العام كلياته للتوعية والتنبيه للمجتمع وللأطباء بكل الاختصاصات عن الأمراض المتعلقة بالجملة العصبية المركزية، لأنه هي فعلا أمراض لا ما عم يتم تشخيصها كما ينبغي، وما عم يتم علاجها كمان كما ينبغي. في كتير حالات غير مشخصة، سواء بالوقت المناسب أو بشكل متأخر أو غير مشخصة أبدا. والحقيقة أنه أنا حبيت أحكي رسالة مهمة كتير من هذا المؤتمر. الرسالة هي بتقول أنه أهم شيء بالتشخيص المبكر والتشخيص الصحيح والمتابعة الصحيحة وتقديم العلاج الأفضل الأمراض المتعلقة بالجهاز العصبي المركزي والمحيطي هو الاستماع الجيد للمريض. الاستماع الجيد للمريض الحقيقة بيبتدي من قدرة هذا المريض على التعبير عن الشكوى تبعه. يعني لازم انه هو يقدر يحدد الشكوى تبعه، يحدد نوعها، يحدد تكرارها، يحدد استمرارها. هل هي مترددة بتجي وبتروح الشكوى اللي عنده؟ هل هي من نفس النمط؟ هل في شيء أعراض بتزيدها أو بتنقصها؟ فقدرة المريض على أنه يعبر عن الشكوى تبعه، ثم قدرة أهله على الاستماع له وتقييم هذه الشكاوي لو كانت واحدة أو متعددة، لو مترددة بتجي وبتروح، لو بفواصل غير منتظمة. استماع للمريض هو العنصر الرئيسي جدا بهالأمر. ثم أنه الطبيب حقيقة يستمع له، وأنه الطبيب يعمل يوجه تشخيصه بالكامل لحسب تسلسل شكوى الأعراض عند المصاب. يعني بآخر محاضرتين هلأ اليوم واضح جدا أنه في حالات بنسميها نحن اضطرابات وظيفية، وقد تصنف تحت اسم اضطرابات نفسية، ومن أشهرها اللي اسمها النوبات النفسية المتكررة الغير صرعية. كتير ناس بظنوا أن هي مرض هستيريائي أو أنه المريض عم يعمل حاله هيك هو عنده هالأعراض، وهذا الكلام غير صحيح على الإطلاق. هي شكوى حقيقية، هي نحن سميناها نفسية أو اضطراب وظيفي بنقول عليه، لأنه ما قدرنا نلقط الموجودات الغير طبيعية الموجودة سواء بكهربائية الدماغ أو بالوظيفة تبع الدماغ أو بوظيفة الأعصاب. ولكن التشخيص يعتمد على تقدير واحترام شعور المريض والاستماع له لحتى نقدر نضع التشخيص. في حالات كتير مهمة من ضمنها جلطات الدماغ وجلطات جذع الدماغ. بالحقيقة أنه في أبحاث كثيرة تثبت أنه الاستماع للمريض بالوقت المناسب ولكلماته واحترامها وفعلا تقييمها لحتى نقدر نقدر وين متوقع تكون الإصابة. ممكن أنه يلقط جلطات صغيرة في جذع الدماغ وفي بعض مناطق الدماغ قبل ما يقدر يلقطها المرنان المغناطيسي، جهاز الرنين المغناطيسي. والحقيقة أنه هلا صار في رنين مغناطيسي عياره 1.5 تسلا، وفي رنين مغناطيسي 3 تسلا، هلا في 30 و60 تسلا. نحن مو كتير ضروري انه نلجأ دائما لأهم جهاز بالعالم ونسافر لعنده، بقدر مو ضروري اولا نبتدي من بيتنا، من بيتنا ومن مدرستنا ومن حينا ومن شارعنا، انه نحن نستمع للمريض، نقدر كيف كان وكيف صار، شو التغيرات اللي طرقت عليه، مفاجئة حادة ولا تدريجية بطيئة ولا تدريجية سريعة. ثم انه لما بنستمع له نحدد نروح لعند الطبيب المناسب، لانه هي احسن وافضل طريقة حقيقة لحتى نشخص الحالة المتعلقة بالأمراض العصبية للأعصاب وللدماغ والجهاز العصبي المحيطي بأسرع وقت ممكن. والحقيقة أنه إصرارنا على احترام شكوى المريض هو اللي بيخلينا نصر على الاتجاه نحو الفحوصات المناسبة، لأنه كمان كتير أبحاث بتقول أنه في فحوصات بتكون هي غير مناسبة للشكوى، كمان بتشتت المريض وبتشتت أهله
وبتشتت الطبيب ذات نفسه، بتخلي ذهنه يتجه باتجاه الفحوصات ويبتعد تماما عن الاستماع لشكوى المريض. فدائما تثقيف الطفل بالمدرسة وتثقيف الأهل بالبيت وتثقيف الزوجين إنه كل واحد يستمع للآخر، تثقيف الأب والأم يستمعوا لأطفالهم، هذا أحسن وسيلة وأكثر وسيلة عصرية كل ما له العلم عم يقول عنها إنه هي مهمة جدا لحتى نقدر نساعد المريض. أنا حبيت أنقل لكم هي الرسالة من المؤتمر لأنه الحقيقة مرت وأثبتت بأبحاث، وهي أنا موجودة هلأ بالورد تريد سنتر، واليوم 30 الشهر 30/10، وإن شاء الله كل عام وأنتم بخير.